الو نعم. مرحبا كسمو. اهلا وسهلا. اعطيني معلمك محدي، قل له خطيبتك بدها اياك. والله محدي ماله هون محدي. هات لي شو. الو. مرحبا اخي، شلونك؟ اهلين. بتقلك امي قال الشمنتويات اللي على السطوح عبوا البيت غبرة. إيه معلش، مبلو ما وقفت على شمنتويات هلا. ايه يعني نحن شو نعمل هلا؟ خلص بس اجي انا بقيمهم، شو قيميهم من بالك. بدك شي اخي؟ يلا ضب الورشة خلينا نتيسر يلا. معلم، امتى راجع معلم محدي؟ شو بيعرفني علمي علمك. طيب عندي سؤال ثاني. شرف. ليش ضاجت توجي؟ والله ما بعرف، بس الهيئة انه كل القصة ما رح تنتهي على خير. الو. مرحبا كوكو. كنت عرفانة رح تتصل. شو اللي خلاكي متأكدة اني رح احكي؟ ما في شيء، احساس. طيب وين بتحبي اشوفك؟ ماشي. مرحبا. هاي دودي. شلونك؟ منيحة، كيفك انت؟ الحمد لله ماشي الحال. طيب أنا ماشي، بدك شيء؟ لا لا طول بالك. هي أنا أجيت، خير إن شاء الله، شو في؟ بالأول قلي نزور عرف إنه بدي أشوفك؟ وليش عم تسألي؟ لأنه ما بدي إياه يعرف بالشيء اللي بدي أقول لك إياه. يا حبيبي، جايتيني تحكيني عن نزور ولا عن ليلاس؟ يعني هو على الاثنين. ما فهمت عليكي، بس احكي. بهمك اللي تترك خطيبة؟ بهمني تكون مرتاحة، هذا اللي بهمني. وشو اللي بيريحك؟ يعني هلا إذا تركت خطيبة شو بده يصير؟ بيخلق لك الجو. لك ليش سويتي شاي؟ ما بيواتيها، لو عملتي زهورات كان أحسن. ما عنا. ما عنا. خالتي، طيب انت ليش ما بتحكي معهم؟ ليش ما بتتدخلي بالموضوع؟ طيب انت الكبيرة بيناتنا، اكيد بيسمعوا منك. امي انا عن نفسي ما بدي لا عرس ولا بطيخ، مستعدة اتجوز وانقبر بانجاج. ايه وانا كمان ما بيهمني خالتي، لانه نحن اذا بدنا نضل عم ننتظر فلان ليعمر وفلان ليصير معه مصاري، بحياتنا يمكن ما نتجوز. هلا شو عدا ما بدا؟ نحن حكينا واتفقنا انه اول ما يخلص نزير تعمير الاوضة ساعتها بنحكي بالجواز. امي انت ليش ما عم تصدقيني انه محي الدين متغير من ناحيتي؟ بس ايدي اذا ما كان عم يحكي مع شي وحده فلتانه. ايه ونزير كمان، صدقيني يا خالتي كمان نزير كثير متغير من ناحيتي، إيه ما عاد حكى معي ولا كلمة حلوة ابدا ابدا. إيه بلا جدبة انت وياها، وما في شيء من يلي ببالكم، كل القصة وما فيها انه اكيد في شيء مشكلة شاغلت لهم بالهم، وانا متأكدة من هالحكي مثل ما هلا شايفتكم قدامي، يو اولادي وبعرفهم. طيب يا مو انت جربي اليوم وحاكيهم، شوفي شو رح يجاوبوكي. انا متأكدة انه محدي رح يسكر على الموضوع. بلا. شوف، أنا فيني خلي ليلي تترك خطيبها، بس بشرط بدك تعمل لي شغلة، وتذكر أنه إلي عندك طلب. دودي، أنت وعدتني. طيب طيب يا الله بهالقصة. طيب احكي قولي شو بدك، بركة ما اقدر اساوي لك اياه، مع اني والله اعلم عرفت شو بدك. دودي انا عن جد حبيته لنزورتي، واذا بضل هيك مو مهتم فيني بموت حالي، بموت حالي. انت ما بتعرفني، انا كثير حساسة وعاطفية، واذا ضل هيك مو مهتم فيني ممكن موت حالي. دودي قلي شو ممكن تسوي له ليحبني؟ أنا مستعدة أعمل له كل شيء. عم تسمعني؟ لك عم بسمع، شو مفكرتيني أطرش سمعانة؟ طيب شو قلت، رح تساعدني؟ قولي الله. طيب شو رح تساوي؟ بدك تتركيني فكر هيك خبط لازم ما فيني جاوبه. هاي فكرة، شو رأيك تجيبه وتجي بكرة لعنا على الحفلة؟ أنو حفلة؟ بابا كل خميس بيعمل حفلة وأنا عزمتكم. ما بقدر، عندي تصليحة. شو؟ يعني قصدي إذا أختك ما عزمتني ماني جاي. خلص أكيد رح تعزمك. شو رأيك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كسمو بس بتفك لي البراغي تبع التربية، ما بتدقر شيء. شفت ليلى؟ شفتها. شو كان بدها منها؟ ما بعرف، ما بروح على البيت. وين؟ لك شو روح على البيت، بدي اخلص هي السيارة، ما قلت لي شو كان بدها منها؟ بكره بقول لك. بكره بتقول لي؟ محدين ليش هيك ضجت اليوم؟ شو القصة؟ شو صاير معها؟ لك اخي ما بعرف، متضايق كثير ومخنوق. ماشي الحال، قوم البس اواعي العادة تساعدني فيها، خليني اخلص هاي السيارة. لا لا الله يخليك، هيك اسمع عندك، عندي شغل انا بدي اروح. أمي ليش هيك بتصبيها ناقصة أنت على طول؟ شو ما تتلقى؟ نعم شبك أنت وياها بتضلوا بتتناقروا؟ بتحطها ناقصة على طول ولا ناقصة هي؟ أنت محدي مشان الله كب لي هالسيجارة وكل. مو جاي على بالي خالتي، كيلو صحتين وهنا. الزوج اشتي شو صار معي؟ أم الخير بعثت لي خبر مع صبحية، قال ما عاد بدها ياني، قال مياتي انقطعوا من عندها. شو الحكي؟ رزقتك على الله، وإذا محسبة إنه رزقتك عليها بتكون غلطانة، مو هيك محدين حبيبي؟ بلا خالتي بلا هيك. ايه يعني شو ناوي تعملي؟ ما بعرف، بجوز يصير لف ملبس مع صبحية. تفضل حدو. الو. Bonsoir. شو؟ ممكن احكي مع نزور؟ مين نزور؟ نزير. مين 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 بده اياه؟ قولي له كوكو. نزير، في وحدة اسمها كوكو بدها اياك على التليفون. شو اسمها؟ كوكو؟ ليلى مو هون، مو هون، أنا مو هون. ليش ما بدك تحكي؟ لو ما أنا مضطرة المخلوقة ما كانت حكيت. قوم. إيه قوم أمي قوم، بركي كوكو مقطوعة بسيارتها، حرام. قوم. كيف مضطرة؟ قوم شوفها. شو بك رح توعي بالساعة عم ترجفي، روحي عندي هنيك. ايه كيفك نزور؟ الحمد لله منيح. نزور في مشكلة إني حكيت؟ لا والله ما في. ايه ما. لا ما في. ايه في مشكلة؟ لا ما في مشكلة. كنت بدي أعرف إذا جاي على الحفلة ولا لا. أنو هي؟ ليش ما قال لك دودي إني عزمتك على الحفلة اللي مساوية بابا بكرة؟ لا والله ما قال لي. هاي أنا قلت لك اوعى ما تجي، لأنه الحفلة بدونك ما حلوة بنوب. والله يا أنسة كوكو بدك تعذريني. أنسة كوكو؟ اعذريني. طيب أنا آسفة على الإزعاج. اعذريني اعذريني. Bye. مينو هي كوكو؟ كوكو يا محمد زبونة هي على أساس يعني مقطوعة سيارتها مثل ما قالت أمي. أو من إمتى بتصلوا عنا الزبونة؟ ايه يعني هي حالة بتكون هيك مضطرة أو شيء. أيوه. طيب ليش أنت بتعتذر؟ انا بتعتذر لانه هي مو بدها تصلح سيارتها، بعدين بدها تروح مشوار. انت ليش بتعتذر؟ انت ما بيقدر يطلع ما بالليل. بقدر. انت شو دخلك بليكي؟ قلت لك شو بدك، شو القصص؟ يعني ما تسال، يعني ما تسال. لا ما تسال، الا محدي ما تسال. خلص امي خلص اكلك، بدي احكي معك جوز كلام انت ومحدين، خلصونا بقى. كل كمي حياتي بقى. خلص بقى، شو بك؟